بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله، ومع درس جديد في سلسلة جافا اف اكس. واليوم ان شاء الله غنتكلموا على اون بواط دو ديالوغ دو كونفيرماسيون. وقبل منا غندير واحد المسألة، غنظموا الكود ديالنا واحد شوية. فأول حاجة لاحظتوا هاد لا كرياسيون ديال لا دوزيام سين، هاد الكود هذا كامل بإمكاني نديرو في اون دوزيام كلاس. فغنجي هنايا وهاد كوريوتيب هادي أول حاجة غنسميها سين ان، فغنجي ندير ريفاكتور هذا نيم، نسمي هادي سين ان ريفاكتور. فهو بدل ليا لو نون ديال لاسين ديالي اسمها سين ان، وغنجي تحت منها اون كريي اون سين دو، فغندير سين دو فينيش. ايوا وتا هادي خصني ندير ليها ليغيطاج من ابليكاسيون. اذا هنا غندير اكستندز ابليكيشن. راه غير كندير هكا كيتسطا كيقول لي خصك امبليمونتي لي ميثود ابستراكت، اذا اللي هي لا ميثود ستات. فين غندير الكود كامل. اذا دابا غنجي غنهز هاد الكود هذا ديال لا كرياسيون ديال لا دوزيام سين اللي هو من هنا حتى لحد هنا، كونترول اكس، نجي هنايا كونترول في، اوكي. هيدا لي هاد لي تخوا لين، نجي هنا وغنكريي ان لوبجي من ديك لا كلاس سين دو. فغندير سين دو، نسميها سين دو ايكالا نيو سين دو ان فيرغول، وخصني ندير لابيل لا ميثود ستارت اللي كاينه في سين دو. اذا غنجي ندير سين دو بوين لا ميثود ستارت، وخدات برايمري ستيج داير لي هنا اون ايرور. الا وقت فوق منها ودرت الت اونطري كيقول لي واش تحيط هاد لا لين هادي في تراي كاتش. نعم، غير هنايا غندير ليه اكس بوين برينت ستيك تريس باش يافيشي ليا ليرور. كاين احتماليه انه يطرا واحد ليرور هنا، فليكسيبسيون سميت لوبجي او اكس و لوبجي وعيطت على لا ميثود برينت ستيك تريس اللي كتافيشي ليا لي ديتاي ديال ديك ليرور في حاله ما اذا طلعت. الا خدم دابا البروغرام اوكي نحطو سا مارش. درت هنا فوزي ودرت هنا فوزي فاليدي، ها هو حل ليا لا دوزيام سين. غير هنا كاين واحد الاشكال، الا كليكيت على روتور ما بقاش كيرجع ليا لا سين الاولى. علاش؟ لان حيدنا الكود اللي كان هنايا في لا ميثود هاندل ديال البي تي ان روتور اللي هو كيجيري لو روتور لا بروميير سين. اش غنجي ندير هنا؟ غنجي نكريي ان اوبجي من لا سين الاولى، لان باغي نرجع لا سين الاولى. فغنجي ندير سين ان سين ان ايكالا نيو سين ان بوان فيرغول، وندير سين ان بوين لا ميثود ستارت. خدم دابا فوزي فوزي فاليدي. احنا في سين دو، لاحظوا غنكليكي دابا على روتور على سين ان غيرجع ليا. اذا الكود ديالنا سا مارش كيما كان من قبل، غير دابا نظمنا المسائل ودات لا سين ان و سين دو مفروقين. دابا باش نخدموا بلي بواط دو ديالوغ دو كونفيرماسيون غنتيستيها في الا كليكيت على البوطون كيتي. لاحظوا دابا الا كليكيت على كيتي كيغادر ليا لابليكاسيون ديالي مباشره. انا بغيت يخرج لي ان بواط دو ديالوغ يقول لي واش بصح باغي تخرج. اذا غنجي لا سين ان ونهبط لتحت تنخرج من لا ميثود ستارت. لاحظوا هذه ديال لا ميثود ستارت، ها فين باديه ها فين مساليه. فغنجي هنايا ونكريي اون ميثود برايفت او نديرها بوبليك. دونك بوبليك void fermé programme، ونداخل غنكري اون بواط دو ديالوغ. فغنستعمل لا كلاس alert نسميها confirmé. هاد المره confirmé ايكال نيو alert، وهنا كنعطيو قلنا لو تيب ديال ديك لا بواط دو ديالوغ. فما غنديرش ليه هنا، غندير ليه confirmation. ها هيا نختار دابا النوع confirmation. المره اللي فاتت اختاريت النوع error، دابا نختارو confirmation. اول حاجه نعطي لهاد لا بواط دو ديالوغ ان تيتر، فغندير confirmé بوين set title، ولو تيتر نعطيها مثلا دو confirmation لو كونتوني ديالها. فغندير confirmé
point set content text le texte اللي كاين في هاد لا boîte de dialogue. انا ندير لي voulez-vous vraiment quitter. ودابا كيفاش غنجيري على اين بوطون كليكيت، واش اوكي ولا كانسل، لان فاش كتكري اون بوات دو ديالوج ديال كونفيرماسيون كيكون فيها اوكي وكيكون فيها كانسل. الا كليكيت على اوكي راني باغي نغادر، الا كليكيت على كانسل راني باغي نخرج. alors هنا كنستعملوا واحد لا كلاس جديده كاينه في جافا 8 اللي هي اوبشنال. نكري ان اوبجي من لا كلاس اوبشنال، وهنايا غنعطيه باتن تايب ونسمي هذا ريزولتا ايغال كونفيرمي اللي هو لا بوات دو ديالوج ديالنا بوين شو اند ويت. كاين واحد لا ميثود شو اند ويت، هاد لاين خصك تحفظ. اش كنقول ليه؟ خزن ليا لو كليك على اين بوطون، واش على اوكي ولا على كانسل، خزنوا ليا في هاد لوبجي ريزولتا. فغنجي دابا هنا نتيستي اف ريزولتا بوين جيت، يعني جيب ليا لو بوطون تايب. شتا هو كيختار ان بوطون تايب، يعني هنايا ريزولتا بوين جيت جيب ليا لو تيب ديال البوطون اللي كليكيت عليه. الا كان كيساوي باتن تايب اوكي فخرج ليا من لابليكاسيون ديالي. هنا فين غندير سيستيم بوين اكزيت زيرو لداخل، نجي دابا هنايا وندير لابيل لا ميثود فيرمي. فيرمي بروغرام، نخدم بروغرام ديالي مبدئيا مازال ما سايتش ولكن نخدمو. الا كليكيت على كيتي راه حتى هو خرج ليا اون بواط دو ديالوج. ها هما المسائل اللي درت ليه، ها لو تيتر، ها لو ميساج اللي درت ليه، وها هما لي دو بوطون. الا كليكيت على كنسل ما كيطرا والو، الا كليكيت على اوكي كيخرج ليا من لابليكاسيون ديالي. اذا الكود ديالنا صا ماشي حتى الساعه. دابا الا بغيت نبدل هاد لو تكست هذا، هو هاد لو تكست هذا هنا، هاد لو تكست بغيتو يتبدل، هذا كيتسمى هيدر تكست، درناه في الفيديو السابق. دونك غنجي هنايا فين نجي هنايا مثلا ندير كونفيرمي بوين شو ماشي شو سيت هيدر تكست. وهنا ندير لو تكست اللي بغيتو يتافيش، نقول هادي سي اون بواط دو ديالوج. خدم كيتي شا سي اون بواط دو ديالوج. بغيت نحيدو كاع بمره غندير بحال الفيديو السابق، غندير هنايا نل خدم كيتي شو تحيد. دابا داك الهيدر كامل ولا كيبين ليا غير الميساج ولو تيتر ولي بوطون اوكي وكنسل اوكي وكيخرج ليا من البروغرام ديالي. دابا كاين اللي غيجي يسولني لا حنا بغينا نديرو لي بوطون اللي بغينا نختارو هنا، ندير وي نو ما بغيتش انا اوكي كنسل. وهادشي خصك تعرف ديرو، لان نورمالمون ما خصكش تعتمد على هادو. مثلا البروغرام ديالك موجه للمغاربه ولا الفرنسيين ما خصكش تخلي ليه كنسل هنايا اوكي هنايا. اذا اوكي غنجي هنايا اول حاجه غندير كونفيرمي بوين جيت باتن تايب شتاما بوين ريموف اول باش نسوبريميهم كاملين، وندخل ليه هنا لي بوطون اللي باغي نسوبريمي. شكون البوطون اللي باغي نسوبريمي؟ اوكي وكنسل. فغندير باتن كنسل فيرغول باتن اوكي. هكذا راني خويت لا بوات دو كونفيرماسيون ديالي من لي بوطون اللي كاينين فيها. نخدم بروغرام شي ما بقاش كاع عندي لي بوطون. فهمت مزيان؟ دابا المشكله اصلا ما بغاش يفيرمي، فنطنجي نفيرميه من التحت. يس الوغ دابا خصني نزيد لي بوطون. غنجي تحت من هادي وغنكري دابا دي بوطون ديالي انا. فغندير باتن تايب نسميه بي تي ان وي مثلا ايغال نيو باتن تايب، ولو تيتر اللي بغيتو يبان فيه هو وي. ندير هنا وي ونكوبي هاد لا لين هادي كونترول سي كونترول في وندير لي باتن نو، ولو تكست اللي بغيتو يبان فيه نو. اذا انا كرييت دابا دي بوطون ديالي انا سميتهم باتن وي وباتن نو. خصني دابا نزيدهم لا بوط دو كونفيرماسيون. فغندير كونفيرمي بوين get button type point add all وناجوتي لي بوطون ديالي. كندير هنا بي تي ان وي فيرغول بي تي ان
نو. صاي من بعد هاد لي لين هادو شنو درت؟ حيدت لي بوطون اللي كانوا اصلا اللي هو هاد كنسل و اوكي، وكريت دي بوطون خاصين بيا لو تكست اللي كاين فيهم هو وي و نو، وسميت لي زوبجي ديالي بي تي ان وي و بي تي ان نو، وزدت هاد لي دو بوطون اللي كريت لا بوط دو كونفيرماسيون ديالي. دابا هنا ما بقيتش باغي هاد اوكي هذا لان ما بقاش اصلا عندي ان بوطون اوكي، فغنجي هنايا وندير ليه بي تي ان وي. يعني الا كان لو ريزولطا انني كليكيت على البوطون وي عاد خرج ليا. خدم بروغرام كيتي هاشو هاما وي نو، الا كليكيت على نو ما يطرا والو، الا كليكيت على وي كيخرج ليا من لابليكاسيون ديالي مزيان. دابا هاد لا ميثود فيرمي بروغرام بغيت ندير لها لابيل لما نكليكي على سوا لو بوطون كيتي ديال لا بروميير سين سوا لو بوطون كيتي ديال لا دوزيام سين. اذا غنجي لدوزيام سين وها هي لا ميثود هاندل اللي خاصه بالبوطون كيتي، وخصني ندير ديك لا ميثود لابيل، فغنستعمل لوبجي ديال لا بروميير سين. وفين مكريين هذاك لوبجي ديال لا بروميير سين؟ مكريه هنا وسط هادي، اذا ما عنديش ليه لاكسي من هنايا، فالا بغيت ليه لاكسي غنشد هادي ونخرجها لبرا هنا. ودابا ولا عندي الحق ندير لها لابيل هنايا، فغندير سين واحد بوان لا ميثود فيرمي بروغرام. علاش ما عنديش لاكسي ليها؟ لان داير هنا لو نون ديال لا كلاس، ندير لو نون ديال لوبجي سين ان بوان فيرمي بروغرام. خدم دابا البروغرام ديالي، ندخل لا دوزيام سين فوزي فاليدي، ها هو داز لا دوزيام سين. لاحظوا الا كليكيت على كيتي ها هو حل ليا لا ميم بواط دو ديالوغ، الا كليكيت على وي كيخرج ليا من البروغرام ديالو. اذا خلاصه نعاودو نذكرو اشنو شفنا اليوم. اول حاجه اننا فرقنا لو كود ديالنا، خلينا لا سين الاولى بوحدها وكرينا ان دوزيام كلاس كتجيري لا دوزيام سين. الحاجه الثانيه اننا كرينا اون بواط دو كونفيرماسيون ودرنا الكود ديالها فهاد لا ميثود فيرمي بروغرام. استعملنا لا كلاس اليرت لان هي لا كلاس اللي كتجيري لي بواط دو ديالوغ في جافا اف اكس، و في لو تيب هنا خصينا كونفيرميشن. هنا زدنا لو تيتر، هنا حيدنا داك لونتيت داك التكست اللي كاين الفوق، هنا لو كونتوني لو تكست اللي بغيتو يبان ليا في لا بواط دو كونفيرماسيون، وهنا حذفت لي بوطون اللي كيخرجوا باغ ديفو في اون بواط دو كونفيرماسيون اللي هما لو بوطون كانسل و اوكي. استعملت لا ميثود ريموف اول ولا ميثود جيت باتن تايب، جيب ليا لي تيب ديال لي بوطون وحذفهم ليا كاملين، وكرييت دي بوطون ديالي انا سميتهم بي تي ان وي و بي تي ان نو، وها لو تكست اللي حطيت فيهم وي و نو، وزدت هاد لي دو بوطون هادو في لا بواط دو كونفيرماسيون ديالي باستعمال get button types بوان اد اول، زيدهم ليا كاملين. من بعد هنايا شديت لو ريزولطا ديال اين بوطون كليكيت عليه، الا كان في ريزولطا وي يعني الا كليكيت على لو بوطون وي خرج ليا من البروغرام ديالي، ودرت لابيل لهاد لا ميثود فيرمي بروغرام فين ما نكليكي على البوطون كيتي، سوا لو بوطون كيتي ديال لا سين 1 اللي هو هذا، سوا لو بوطون كيتي ديال لا سين 2 اللي هو هذا. اذا كانت من المسائل تكون واضحه، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.